صباح الخير عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير ومبروك العواشر. اليوم جيت نصاوب معكم لاباط فويتي في تيرموميكس. في العادات كنا كنديرو غير بيدينا، كان عندها وقتها كنا كنصاوبوها كنطوها. دابا التيرموميكس سهل علينا الاموريه، غادي نديرها بلا هذيك لي زيتاب اللي كنا كنديرو قبل. دونك غادي نبداو على بركه الله. دونك شنو خصني في هاد لاغوسيت؟ خصني 350 غرام ديال لا فرينه. خصني 4 ديال الزبده، هذه عاد خرجتها من الكونجيلا، خرجتها من الثلاجه، هي باقا قاطعه، خصني ما تعطلش عليها. خصنا معلقه ديال الخل، معلقه ديال الزيت، 100 مليلتر ديال الماء بارد بيضه دونك ومليحه. دونك غادي نبدا بسم الله. دونك غادي ما بالونس. دونك 350 غرام ديال الفورش تاع البيض، هادي. دونك غادي نزيد عليها الزبده، 4 ديال الزبده، عاد خرجتها من الثلاجه. لاحظت غنزيد عليها بيضه، بسم الله، بيضه كامله. غنزيد عليها مليحه، معلقه ديال الزيت عادي، حبه كبيره ديال الزيت هاهي. وغنزيدو 100 مليلتر ديال الماء بارد نيت، عاد خرجتو. فوالا نديروها في تيرموميكس بسم الله. نديرها 30 سكوند فيتاس 6. فوالا دونك دغيا كتصعب 30 سكوند. فيتاس 6. دونك دابا ملي عطيتها 30 سكوند فيتاس 6، شوفوا العجينه كي خرجات لاباط، شوفوا دغيا تجمعات. دونك غادي ناخذها، غادي نجمعها، غادي نخليها او موان شي ساعتين كتبقى اوفري بسم الله. دونك غادي نخليوها، ما غنكشعش، تقدر تبات حتى الليل، كاين اللي كيخليها حتى الليل ماشي مشكل. دونك غادي نشوي التيرموميكس هنا، فوالا ندير شويه ديال الطحين هنا، فوالا دغيا تجمعات تبارك الله. دونك هاد لاباط يمكن، دونك انا غادي نخليها واحد ساعتين تطلق راسها شويش. انا نجمعها دابا، دابا نجمع 30 سكوند فريمون. دابا ما غنحتاجش باش غنديرها لي بلي تو صافي، غتشوفوا الطريقه ساهله زوينه كتبقى. نخدموا بها لي شوسون، نخدموا بها لي بولوفون، عندها بزاف ديال الطرق. دونك غادي نخليها ترتاح شويه، نديرو ساعتين ولا 3 سوايع باش ترتاح. فوالا وغنتلاقاو، فوالا غنتلاقاو ان شاء الله باش واحد ساعتين ونتلاقاو باش نطلق. دونك عندي غندير في الثلاجه غير تحت. نكمل لكم. عندي هاد لاباريل ديال لي شوسون، كديروا لاباط هنا كتقلبوا لي شوسون.
نتوما عندكم الاختيار، نقدروا نديروها غير هكا بهاد لو رون، نقطعو غير هكا ولا نقطعو هكا لي دو عاد كتتنا. راه كلكم عارفين الطريقه، كاين هادو، كاين لي بتي كاري بور فيغ لي فولوفون. دونك هاد لاباط فويتي عندها بزاف ديال الاستعمالات. عاودي نمشيو لي باتيسري نشريوهم، الواحد يصوب كلشي بيديه احسن. دونك خليتكم وواحد شويه حنا غنتلاقاو ان شاء الله باذن الله. دونك دابا لاباط راني خرجتها من الثلاجه، انا خليتها كترتاح شويه في لو بول. جربت واحد الطريقه باش نعرفها واش صدقات. الحمد لله صدقات زوينه. جربت ان شوسون ها قدامكم، لاباط صدقات مخيره. هنا عندي الحشوه. الوغ شنو عملت هنا؟ درت شويه ديال البصله، خيزو محكوك، فلفله خضراء وفلفله حمراء، شويه ديال لي زيبينار ومليحه وزيره وتوابل اخرى ديال الدجاج. هاد الدجاج ها هو صوبته هنا مليحه وزيره ودرت له التوابل ديالو. التوابل ديال الدجاج غادي نكتبوا لكم في لافان ديال لا فيديو باش تصوبهم كيجيو كيعطوا اللذه لي شوسون لي بيتزا كلشي، فهمتوا؟ دونك فوالا. دونك هاد الحشوه غادي نديها طيب شويه، ومن بعد غادي نجي نصوبوا لي شوسون. دونك لو شوسون عندي هاد لاباري، هذا فوالا. الا ما كانش غنوريكم ان اوتر موديل ساهل. هذا كيجي زوين، راه كيتباع في المارشي بخير، تيجيو مقادين لي شوسون. دونك غادي نخليكم، ومن بعد غير شويه غادي نرجع لكم باش نعمروا لي شوسون انصامبل ونديرهم في الفران يطيبوا ان شاء الله باذن الله. دونك دابا لا كيش لا بلوتو لا كيش لاباط انا جبتها من الثلاجه، خليتها واحد الساعه طلقتها. شوفوا هاد القياس تصيفها. دونك دابا غنبداو نصوبوا لي شوسون. دونك كاين الناس اللي عندهم هاد لاباغي، كاين اللي ما عندهمش، سي با غاف، كاين نقدروا نحلوا المشكل. دونك انا غادي نقطع دابا هاد المول، غنقطع هكا نجرب لكم شي وحده ولا جوج هذاك المول. سينو كاين واحد الطريقه سهله، فوالا كان هادي غادي نحطها على جنب ونكمل بعدا، نكملهم كاملين هنا. لاباط اللي بقات راه مغداش نخدم بها دي شوسون. فوالا لاباط كلها غادي نخليها على جنب ونعاود نخدم هكا، نديرها هنا في البول ديالها نخدمها. دونك غادي نسلك غير بهاد المول هنا. دونك اللي ما عندوش هذاك المول، هاد المول ماشي مشكل، يدير غير هكذا يجيو دي بتي شوسون. اولا لا عندهم هاد لو تور بلو غران يديروا اكبر من يديروا، فهمتوا؟ دونك هنا عندي هذيك الخضيره اللي شحرت هي طابت. عندي هنا الدجاج ها هو. دونك غنديرهم بجوج. دونك غادي نبدا ندير هكا، ناخذ بشويه لا كويير شويه ديال الخضره راه فيها زيت البلديه مليحه وزيره، التوابل ديال الدجاج فوالا. غير شويه ناخذ شويه ديال الدجاج فوالا. وغادي يجيو صغيورين هما معليش كيجيو بنان في نفس الوقت، نديرهم هكذا غير بصبعاني فوالا تري فاسيل. وكناخذ ان كيردون، وكنتقوم هكا ان كيردون. ولا سي جو فو كندير هكا باش ما يتحلوش الفران، ما غاديش يتحلوا، تقدروا تزوقوهم غير هكا كل واحد كيفاش يعملوا فوالا. دونك غادي نقدر نزيد نطلقهم شويه هكذا. دونك غندير انا غير بيدي باسكو سي بلو سامبل. ها شويه ديال الدجاج معمرين القناه، عامرين
غير هكذا كناهم على بعضياتهم. فوالا دير هكا. فوالا نشد لي كوان. فوالا ندير هكا. غير شويه طلقهم غير شويه بلا سميتو. شويه ديال الدجاج هذا غندهنو بالزيت. الفران راه شعلتو على درجه 180. فوالا وغنصاوب لكم حدا بهذاك لاباريل. كنكيوطو من بعد ما كيطيبو كيبان داك التوراق اللي درنا لها. فوالا انا كنديرهم هنا في غير شويه. كيجيو ساهلين وفي نفس الوقت كندوزو بهم الحريره. هذا رمضان على الابواب لا يدخل علينا بالصحه والسلامه. نتمناو سيدي ربي يهز علينا هذا المرض يا ربي امين. فوالا بعد غادي ندهنهم بالبيض. هاد لافاس كتجي زوينه فيها لي زيبينار فيها البواغو والتوابل ديال الدجاج حيت انا درت دابا خلطه مع الدجاج تجي زوينه في السوق راه ملدمه. فوالا هكا غنشدهم. فوالا دونك غادي ندير لهم البيض. انا بغيت نجرب نصوب لكم في سميتو هاد البلومه. دونك هذيك العجينه غادي ندير جوج. دابا غندير جوج. غادي نصوب لكم في هذاك المول هذاك المول ديال لي شوسون. دونك ماشي مشكل غندير هكذا. بو اسيي ندير زوينين باش هكذا. ندير هكذا غير ياخذ لي نيت لي فورم ديال هاد المول. ايوا ناخذ شويه ديال القهوه. ناخذ شويه ديال الدجاج. دونك سي براتيك. فوالا غنقص غير هادشي اللي خارج. فوالا ما شوسون ما كانش كاع واخده ديجا لافور. دونك انا شنو غندير غادي نتقبلو هكا باش العجينه ما يجيش مدقس تطير بلوتو. اي فوالا نرجعو لهذا. دونك غادي نكفيو هاد شويه. غادي ندهنو بالبيض. اي فوالا هادو صغيورين. كلشي كيتكال. فوالا دونك غادي نزول عليه هادشي حتى من بعد. نجيب البلاطو هادي داخل. بون هادي خلاتها من بعد نديرها. فوالا ندير البلاطو هنا. عندي لو جون دو لوف الصفر ديال البيض راني خلطته. ندير هكا
كيدير فيهم فوقهم شويه ديال الجنجلان، كاين اللي كيدير حبرشات سي صافي. المهم التزيين كيبقى لكم اختيار لكم نتوما. انا كنبغي نفضل الباطا سامبل. Incision, pas pourquoi. المهم بهاد لاباط فايتي عندكم بزاف ديال الغوسيت غادي نصاوبهم جميع ان شاء الله. هذا رمضان نوجدو دابا ان شاء الله بزاف ديال الغوسيت. اون سول بات تصاوبوها تقدروا تخلوها في الكونجيلاتور وقت ما بغيتوها تصاوبوا اون كونتيتي سوفيزونت وتبقى عندكم في الثلاجه، وقت ما بغيتو تاخذوها تخرجوها بكري في الصباح تاخذوها كتجي ساهله. علاش؟ حيت لي تيرموميكس كيسهل لنا بزاف ديال الحوايج. انا دابا ما خداتليش الوقت بزاف. الوغ وكنشكر الناس اللي كيديروا لابونمون عندي مع الشين، صافي في توجور بليزير. بزاف ديال الناس كاينين الحمد لله. دونك هذه شويه كبيره علاش شحال تكال فوالا. دونك انا غادي نديرهم دابا في الفران اللي طيبوا ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. Donc d'abord je vais traduire la recette. Là ce sont des chaussons que j'ai faites avec la pâte feuilletée. Donc la pâte feuilletée je l'ai faite avec le Thermomix et alors il m'a fallu 350 grammes de farine blanche plus 250 grammes de beurre coupé en petits morceaux et très glacé que j'ai mis la veille dans le congélateur, plus 100 ml d'eau très froide, un œuf, un petit peu de sel et une cuillerée de vinaigre, pas plus. Donc j'ai tout mélangé au Thermomix à la vitesse, j'ai mis 30 secondes à la vitesse 6 et demi. Et je vous assure que c'est une très belle pâte. Donc cette pâte elle peut servir pour différentes choses. On peut faire des chaussons, on peut faire des quiches, que je vais vous le faire la semaine prochaine Inch'Allah. Donc voilà, voilà mes chaussons, je vais les enfourner. Alors j'ai mis la farce, j'ai mis 2 farces. Alors là j'ai mis la farce au poulet. J'ai mis la farce, un peu de poulet, il m'en reste encore. Et là l'autre farce, j'ai mis des légumes. Alors j'ai mis des carottes, des épinards, des poivrons rouges, des poivrons verts et un poireau. J'ai assaisonné avec un petit peu de sel et un petit peu de poivre. Donc maintenant je vais mettre ça dans le four et on se rencontre dans une petite demi-heure. Une fois qu'ils seront cuits, on verra le résultat. Salam alaikum. Les petits chaussons اللي درت قبيله هما خرجتهم من الفران هما طابوا. دونك كنصحح واحد المعلومه قبيله قلت لكم حب رشاد ماشي حب رشاد، هذا كيتسمى حبه البركه. جاو زوينين درتهم مع البيض، جاو زوينين يستاهلوا زعما تجربوهم في الدار. ورقه غيانه دير سي تري فاسيل ساهله سورتو بالترموميكس كتجي زعما تجي غزاله تشوف حتى الطياب طاب زوين باقي سخان كيفاش نحلهم. فوالا دونك كنتمنى تجربوا هاد لا روسيت راهي ساهله. و لي بروشين فيديو غنصور لكم بزاف ديال لي سورت غير بلا بات فيتي، نصور لكم لي كيش، نصور لكم بزاف ديال لي بتي موديل افيك هاد لا بات هادي. غندير اون كونتيتي دابا درت غير 350 غرام ديال الطحين باش نديرو لهم بتي شانتيو وني جربوها راه زوينه. حيت دابا باقا تشوف لي راه سكون هنا ما كاينش نقيسها مي سي با غاف. جو في لوفير نديرهم بروبر هانتوما شوفوا مرقه. شوفوا لاباط مرقه غزاله، غير جربوها، كنتمنى تجربوها. وإلا عجبتكم ما تنساونيش بلي لايك. و سكوند فوا كنشكر الناس اللي عاد دخلوا القناه ديالي. يلا كنقول لكم مبروك العواشر و بيتيتر اون فيديو ان شاء الله باذن الله بيانتو.
افيك لا بات فويتي ان شاء الله باذن الله. مي غزاله غير جربوها، راه هي كتسحق زعما ديروا شي حاجه عندكم في الدار المناسبات بوان غوتي ولا العشاء ولا سودا برمضان في ابواب ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحه والسلامه. يلا خليتكم على خير، و اي نوتر فيديو ان شاء الله باذن الله.